قبل أيام شفت منشور للمبدع المرحوم صباح الهلالي، صورة خالين في موقع الفيسبوك، فانتابني الفضول أنه أدخل أقرأ التعليقات حتى أستذكر بعض الأبيات الجميلة للراحل صباح الهلالي. لكن الصدمة من دخلت لقيت أغلب المعلقين كاتبين هذا الشخص صباح الهلالي اللي كان يطلع بأكو فد واحد، هذا الشخص اللي كان يطلع يقرأ نكات. نسوا أنه صباح الهلالي المبدع، صباح الهلالي اللي كاتب شمسين، صباح الهلالي أخو عثمان، صباح الهلالي ممنوع همس الشفة، وهذا المنجز الكبير للشاعر المرحوم صباح الهلالي. مرات الإنسان يروح المكانات مو مكاناته، لكن بالتالي هي تأثر عليه هواية. قلت مع نفسي أنه خلني أستذكر المرحوم صباح الهلالي ببعض الأبيات اللي كانت عالقة بالجمهور واللي يحب المبدع صباح الهلالي. فاختاريت القصيدة اللي تقول ممنوع همس الشفة وممنوع بالحب رجفة وذبلة خدود الترفة، وببغداد ممنوع العشق، نسكت قلبنا يحترق وممنوع أن نحكي الصدق، قدامي أخرس ما حكى أشر وقصة وجفة، ممنوع لي أشر صدق. وزعوا موت على الخلق خفنا ورجعنا لي ورا، والقدام يسأل بالورا شنو الحصل شنو الجرى، ثار مثل موت النخل واحدنا ميت وقفه. رحم الله المبدع والكبير صباح الهلالي. هذه جوار وأنا مرتضى القاسم.